أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة. من أي شيء خلقه من نطفة. خلقه فقدره ثم السبيل يسره. من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا وزيتونا وحدائق